راح عصب مكافحة الشغب. يقوم بتوجيه بنادق الغازية باتجاه المتظاهرين. هذا احد عناصر حامل مسدس. واحد شايل مسدس يا ولد، دير بالكم. ابو الصورة شايل مسدس واحد من عندهم. ابو التليفون انت بس شوي هيك. ها شايل مسدس، دير بالك. واخلي ود راسك. ماشي حسن عليك. هذا بالفرع. واخر عمو. طيبين؟ ايه. واخر تسلم بس يلا. تعال تعال. لا لا لا. بالحاج تجي علينا والله نعرف. انا بالبوع، انا هسه قتلتك. قتلتك على راسك. هاي رمى طاقات نارية باتجاه المتظاهرين السلميين بالمسدس. شوفوا بالمسدس. صوتي صوتي. مسدس حقيقي. يا عمي صوتي. ما طقه فارغ، ما طقه، ما طقه الخليل. لا الحين هذا. هاي بوشة احد الاطلاقات تم استخدامها تجاه المتظاهرين السلميين اليوم في ازقة السلم.